السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم مع فقرة أحداث غامضة. وللتذكير، أحداث غامضة هي عبارة عن فقرة تتكلم عن أشياء صارت أو تصير في هالكون العجيب، وتتضمن هاي الفقرة حقائق أو قصص لناس صارت لهم بالفعل، ومعلومات حول موضوع محدد. يعني كل المعلومات والقصص والحقائق تدور عن موضوع تتكلم فيه الفقرة في هذه الحلقة. وطبعا كل حلقة تختلف عن الحلقة اللي طافت. بمثال، يمكن نتكلم في هذه الحلقة عن موضوع أصوات مجهولة، فبتكون الحلقة تدور كلها حول أصوات مجهولة. ومثل ما شفنا الحلقة اللي طافت كانت عنوانها دفنوا وهم أحياء. يعني كل حلقة لها عنوان يختلف عن الشيء والمضمون اللي في الحلقة اللي تليها. أعتقد وصلت الفكرة، ونبدأ الحلقة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أصوات مجهولة. كل واحد منا إذا بيتذكر أكيد في يوم من الأيام سمع صوت مجهول، أحد يناديه فجأة، أو سمع أصوات واضحة أو غير واضحة، ولما حاول يتأكد مصدر الصوت من وين ما لقى أي شيء. المهم هذا الموضوع متفرع وطويل، بنحاول نختصره في الأشياء المهمة. طبعا أنا ما جاي أقول شو هذه الأصوات، من وين مصدر هاي الأصوات، لأن في آراء كثيرة في هذا الموضوع ويختلف صوت عن صوت. يعني يمكن أشياء تكون أو أصوات تكون من الموتى أو الأرواح مثل ما يقولوا، ويمكن مصادر أخرى مثل الجن، العفاريت، السحر، ويمكن ويمكن ويمكن. المهم خلونا ندخل في أول قصة في هذا الموضوع. قبل ما ابتدي أول قصة بقولكم ترى هو مو بموضوع أصوات بس، يتخلل الأصوات أحداث، فيمكن حد يسمع أصوات وتصير له أشياء. يعني موضوع شوي متفرع نفس ما قلت لكم. قصتنا الأولى لشخص اسمه عبد الله. عبد الله يقول في يوم من الأيام كنت راجع للبيت، وكان الوقت متأخر تقريبا الساعة 1 بعد منتصف الليل، وطفت في منطقة خراب متبهدلة ما فيها أي شيء، وكل شيء متكسر وكذا. يعني منطقة ما فيها أي تطور ولا اهتمام، وكان الوقت متأخر نفس ما قلت لكم. المهم عبد الله يقول لما جيت في هذه المنطقة خفيت السرعة. ليش خفيت ما أعرف، سبحان الله ما أدري، بدون سبب حسيت إني أخف السرعة. وفجأة أنا أمشي شوي شوي حسيت نفس إيد تضرب على جامة السيارة، تضرب بقوة. فلما شفت حرمة كان شكلها مخيف، ويعني كانت مو بنظيفة وتخوف، وكانت تضرب على جامة السيارة كأنها تباني أوقف، وهي تضرب يعني على الجامة طلع نفس كأنه طين يطلع على الجامة يعني. بس لما تأكدت طلع مو بطين، طلع دم. طبعا ردة فعلي ما يفبالي انه موضوع جن او خوف او سحر او شيء، فوقفت وقمت انازعها واصرخ عليها واقولها روحي من هني. فجأة وقفت، يعني قامت ما تدق على الجامة، وقفت مستقيمة وشافت قدام السيارة كأنها تشوف حد. فلما شفت وين هي جالسة تشوف، شفت تقريبا 14 شخص متجهين صوبي.
أنا قلت أكيد هذه عصابة وهذا كمين، ومثل ما يقولوا رحت في داهية. فجأة بندت السيارة، حاولت أشغلها ما تشتغل. وأنا أحاول أشغل السيارة لاحظت شي غريب. لاحظت الناس اللي جايين من بعيد مشيتهم مشية غريبة، يعني كيف أوصفها، مشية مو مثل مشيتنا، مشية غير منظمة، يعني كانوا كأنهم سكرانين، مثل اللي يتطوح وهو يمشي يمين يسار. فجأة وقفوا، شفت صوب الحرمة اللي كانت واقفة جنب السيارة اختفت، ما شفتها. شغلت فول الليت أبى أشوف الناس اللي قدامي. كيف أوصف لكم شكلهم؟ مو بناس، كأنهم كائنات غريبة أو كأنهم جثث، ناس ميتين وطالعين من القبور، أشكال مخيفة وغريبة. وأنا في قمة الخوف شغلت السيارة واشتغلت، ورجعت ريوس، ومن شدة السرعة يعني قمت أدعم أشياء وأحس إني أضرب في أشياء. طلعت ورحت البيت ونمت، وقمت الصبح ورجعت أسأل في هذه المنطقة عن الأشياء اللي شفتها. سألت الناس هل هذه المنطقة فيها عصابات، فيها شيء كذا كذا. كل حد كان يجاوبني يقول مستحيل، احنا ما عندنا هالشغلات ولا استفدت من الناس أي شيء، ما عدا واحد قال لي كلام غريب. قال لي كل الأشياء اللي انت قلتها، في واحد قبل 3 أو 4 سنوات قال نفس الكلام اللي انت قلته، ويقول ذاك الشخص انه كان يمشي في السيارة وهي حرمته، وشاف نفس الحرمة اللي انت وصفتها، وكانوا يمشوا شوي شوي ويحسوا هذه الحرمة تمشي وراهم، وكل شوية لما يلتفتوا يلقوا معاها واحد، يمشي شوي يلتفتوا يلقوا معاها الثاني والثالث والرابع، وكل شوي يزيدوا. أيو من وين الله أعلم. وننتقل للقصة الثانية من أصوات مجهولة. القصة لشخص اسمه سالم. سالم يسأل سؤال في بداية قصته: هل في أحد يخاف من أمه؟ مستحيل حد بيقول إنه يخاف من أمه. فسالم يجاوبكم إنه كان يخاف من أمه. كيف؟ نسمع قصته. سالم يقول: أمي كانت عطول اليوم عادية، أمي اللي أعرفها ما فيها أي شيء، بس لما تنام تصحى آخر الليل وبتتكلم بصوت غير صوتها، صوت مخيف، وتسوي أشياء غريبة، وتنادي على أشخاص ما موجودين وأسامي غريبة، وأحيانا تبرق تفتح عيونها على آخر، وأحيانا أكون راقد وغافي فأنتبه ألقيها واقفة عدال السرير جنبي على طول، ومنزلة راسها ومبرقة فاتحة عيونها على آخر تطالع فيي. فتخيل الموقف، أنك تصحى نص الليل تلقى أمك واقفة عدال السرير وساكتة ومنحنية كذا وتبرق في وجهك. وكانت تصير نفس هالأشياء وايد، ولما نصحى الصبح أسألها ما تذكر أي شيء من اللي صار. الشيء الغريب أن أمي يعني ما ممسوسة ولا فيها عفريت ولا جن ولا هالشيء، بس أنا أبى تفسير. هو الواحد لما يمشي وهو نايم يتغير صوته ويستوي مخيف ومفزع لهذه الدرجة. أنا أخاف من أمي. ليش؟ لكل هذه الأسباب. وللمعلومة كل هالأشياء كانت تصير مع أخواني أيضا، يعني كانوا يشوفوا هالأشياء على أمي.
أبوي توفى وما قالنا أي شي عن هذا الشي. أقوم من النوم ألاقي أمي تتكلم بلغة غير مفهومة، كلام غير مفهوم. أقوم من النوم أشوف أمي مبرقة في وجهي ومنحنية عند راسي. أقوم من النوم ألاقي أمي تكلم أشخاص ما لهم وجود وأسامي غريبة. أخاف من أمي. وننتقل للقصة الثالثة من أصوات مجهولة. القصة الثالثة لبنت اسمها عايشة. عايشة تقول أنا كنت مسافرة وسكنت في شقة. في يوم من الأيام صحيت من النوم أصوات من الشقة اللي فوق. المهم سمعت النزاع والأصوات العالية، فطوفت المرة الأولى شوي وصارت مرة ثانية وثالثة. بعدين قلت بطلع وبشوف، بس الغريب أول ما طلع الصوت سكت. رجع الداخل بعد شوي، رجع الصوت بس كان أعلى وأكثر، وشوي تطور الموضوع إلين سمعت ضرب مسدس، كأنها عصابة، كأن يعني شيء هائل مستوي فوق. رجعت وطلعت برا الشقة واختفى الصوت. استغربت من الوضع وقمت أطلع خطوة خطوة للشقة اللي فوق وأنا أمشي على السلم. بس لما اقتربت من الشقة اللي منها طالع الصوت، سمعت كان صوت وحدة تعتذر تبي تموت، وكأنها تحاول تفتح الباب، تشمخ الباب بظافرها. يعني حالة غريبة، بس كنت خايفة. نزلت على طول وانا اركض الى بواب العمارة. دقيت عليه الباب بقوة وطلع. قلت له تعال في جريمة قتل فوق واصوات مسدسة، وجبت كل الموضوع. الرجال شافني وجلس يضحك، وانا كنت اتكلم بحماس وخوف وهو كان يضحك كأنه شيء عادي. بعدين قال لي هذه مدام سلوى. عادي يعني. قلت له من مدام سلوى؟ قال هذه مدام سلوى مقتولة من 30 سنة، وكل ليلتين 3 تطلع نفس هالأصوات وهالأشياء. انت بس لأنك جديدة في العمارة استغربت من هالأشياء. كل أصحاب العمارة يعرفوا هذا الشيء، ومنهم من هج وطلع من العمارة، ومنهم من جالس ومتعود. أحسن لك تتعودي وتروحي تنامي، أحسن لك. قلت له يعني شو هذا الموضوع؟ فسر لي شو. قال يعني هذا الموضوع يتكرر دائما. أنت لما تسمعي نفس هاي الأصوات طنشي، عيشي يومك عادي، نامي وارتاحي ولا عليك. وهذا الموضوع معروف لكل الناس، كل الناس يعرف انه في مدام سلوى توفت هني وانقتلت، وهاي الاصوات تطلع دائما، والموضوع معروف وعادي. ودخل ونام.